هلا حبايب، اليوم انا فندق البارون جايب لكم شيء جديد، ابقوا وياي بالفيديو. شغلت سيارتي وتوجهت الى فندق البارون. ملاحظة مهمه، الدخول الى فندق البارون والجراج مجاني. اليوم راح تكون جولتنا على Game On. يا سلام، تحفة فنيه، جمال الديكور، كلش متحمس ادخل جوا. اويلي كفختني البرودة. ما شاء الله تبارك الرحمن، المكان كلش حلو وروعه. نجي على اول قسم، قسم ال Play 5. محبين ال Play 5، شوفوا الوضع شلون حلو ومريح. موفرين احدث الالعاب العالمية. هسه نروح على قسم الحاسبات. طبعا موفرين الالعاب بانواعها مثل ال Call of Duty وال zombie وال Rainbow. واهم شيء ما نسيتكم، جبت لكم خصم 25% لمدة 3 ايام. متوفرة ثلاث غرف VIP، راح اطب واحدة واحدة واشرح لكم عليها. ندخل باول غرفه. داخل غرف ال VIP تاخذ الخصوصية التامه، تؤجر بنظام الساعات للشباب والعوائل. لاول مرة في كربلاء تتوفر العاب الواقع الافتراضي. ايضا ممكن تشاهدون احدث افلام ال Netflix او السينما او Apple TV. والله بسطك. وهسه نصعد للطابق الثاني. يا سلام، ايش قد احب البليارد. موفرين احدث المسات والبلياردات، وايضا الى محبين لعبه الهوكي راح تلقوها متوفرة بهذا المكان. ضروري اراويكم الجلسة الخارجية. نزلنا العصاير والتحليه مالتنا وراح نباوع المباراة، وضروري ننزل النرجيله ال fresh. بصراحة جمال القعدة فد شي ما ينوصف، ولازم نكمل عشانه بنفس المكان. نزلنا البرجر والبيتزا، الاكل كان كلش طيب، وتقييمي لهذا المكان 10 من 10. عنوانهم كربلاء، شارع الحسينية. كانت الاجواء كلش حلوة. لا تنسوا ال like والاشتراك. تحياتي لكم.